عليكم يا ناس الخير، سمحوا لي بطيت عليكم. اليوم وليت لكم فيديو امثال ناس زمان، ان شاء الله يعجبكم. قبل ما نديروا هاد الامثال، ماذا بيا نعطيكم un masque راني نديرو chaque nuit، وساهل، هاد ساهل. وشنو قبل ما نديروه؟ ديروا un gommage كيما انايا ندير الشوفان بالحليب، un gommage ليا انايا pour une peau mixte. انا عندي une peau mixte، ندير الشوفان بالحليب ونقومي نحي كاع la peau morte تاع ال visage، ومن بعد نغسلو normal avec de l'eau normale، ومن بعد نوجدو هذاك le masque. ال masque il consiste une cuillère à café تاع الشبه مرحيه، une cuillère à café تاع نيسكافي، و une cuillère à café تاع زيت قبايل، و un jaune d'œuf، jaune d'œuf de préférence استعملوا هذاك l'œuf blanc ماشي ال marron، jaune d'œuf تاع un œuf blanc. من بعد تخلطوا كامل هاد les ingrédients، ومن بعد vous l'appliquez فوق في ال visage تاعكم. Une fois يبس قعدوا به 20 à 25 minutes. Une fois ينشف غسلوه avec de l'eau tiède، من بعد avec de l'eau froide، et vous appliquez une crème اللي موالفين ديروها chaque nuit. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله هذا الماسك يعجبكم. ماذا بكم تقولوا لي ولا خرج عليكم في les commentaires وقولوا لي رايكم فيه. دوك نولوا الامثال ناس زمان. بسم الله. قالوا ناس زمان: اللهم هجالة تسترها وتسترك، ولا عازبة طايشة تهبلك. قالوا ناس زمان: ما غسل حتى حالته وبغى يتزوج بنت خالته. قالوا ناس زمان: إلا طلقك لا ترديه، وإلا عشقك لا تاخديه. قالوا ناس زمان: الله يعطيك الراجل ما يصوت. قالوا ناس زمان: لا تاخد مرا الهجالة، ولا تشري الحران، ولا تصاحب المخزن. قالوا ناس زمان: المزوج زواج الدل يتعزى في حياته. قالوا ناس زمان: القمح إلا بغى يرجع سكسو يبان من نباتو، والبنت ما تقبل العريس غير إذا بغاتو. قالوا ناس زمان: مسكين تزوج مسكينة وتهنات القبيلة. قالوا ناس زمان: لا تبني دكانة، ولا تكون في الضمانة، ولا ترد المرأة الغضبانة. قالوا ناس زمان: حديث المخدة بحالو بحال الزبدة، إلى ما داب اليوم يذوب غدا. قبل ما نخليكم يا ناس الخير، ما تنسوش تشاركوا في قناتي وديروا لي like وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم غير جديد. تصبحوا بخير.